اهلا وسهلا. اليوم غنشارك معكم واحد البلا ديال لي بات. سهل بزاف في التحضير، بزاف اي واحد يقدر يوجدو، وسريع بزاف وما فيهش المقادير. تحتاجوه لوليدات المدرسه، وتحتاجوه حتى العشاء اللي ما عزيزش عليه وقف في الكوزينه بزاف. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بسم الله، غنبدا معكم انا بالمقادير وطريقه التحضير في نفس الوقت باش ما يجيش الفيديو طويل. عندي هنايا واحد البصله قطعتها هكا شويه مربعات رقيقه، ودرت ليها واحد شويه ديال زيت العود وشويه ديال زيت المائده. غنديها ونجيبها بحال هكا حتى تولي مذهبه مع الملح والابزار، ونزيدوا المكونات الاخرى. بالنسبه لي بات انا درت هذا النوع هذا، نتوما تقدروا ديروا النوع اللي عجبكم. غتخليوها طيب هكا تقريبا واحد 7 ديال الدقائق. الا كانت ديال الباكيه كتكون مكتوبه فيها تقريبا واحد 10 ديال الدقائق هكا، ما تفوتولهاش الطياب باش ما كتعجنش. المهم انا نخليها طيب هكا واحد 7 8 ديال الدقائق ونكمل لاصوص ديالي. بالنسبه للصوص بعد ما كيف ما كتشوفوا البصله هانتوما يعني دبات هكا، غادي نزيد واحد 2 مطيشات محكوكين، وغادي نزيد واحد 2 معالق صغار ديال الطماطم المركزه ولا معلقه كبيره. انا غادي نزيد معلقه واحده اخرى. غادي نزيد واحد شويه ديال الزعتر هكا، وواحد الضامه ديال لي بات الا كانت متوفره. ما كانتش متوفره ماشي مشكل، الضامه ديال لي بات قلت لكم الا كانت متوفره. صافي دابا غادي نخلي هاد لاصوص هادي مزيان طيب ليا مزيان، غادي نغطي عليها حتى تتعلك ليا مزيان ونزيدوا الاضافات الاخرى. في هذه المرحله هذه الا كان عندكم الكروفيت غتزيدوه حتى هو كيجي بنين في هاد لي بات. الا كان عندكم صدر ديال الدجاج غتقليوه في الاول مع البصله، ولا كانت عندكم الكفته حتى هي غتزيدوها في هذه المرحله يعني هكا كويورات، ولا تزيدوها غير هكاك. انا اكتفيت بلاصوص غير هكا راه كتجي بنينه. المهم نتوما انا عطيتكم اقتراحات وصافي، تقدروا ديروا كروفيت، تقدروا ديروا اللي يعجبكم. غادي نخليها مزيان دابا غادي تشحر ليا مزيان حتى ما يبقاش فيها هذا الماء هكا، وعاد غنطفي. ودابا لاصوص بعد ما تعلكات هانتوما نشفات من الماء تماما. دابا غادي نزيد عليها لا كريم صوص البيضاء هانتوما. انا كندير هاد الكويزينه هادي حتى زوينه، غادي نزيدها كامله. هانتوما بعد ما زدت الكريمه ديال الطبخ كتولي الصوص بحال هكا، صوص غوز، كتجي زوينه بزاف هانتوما. دابا انا مازال شاعله على النار، غادي نخليها غير واحد شويه هكا تمن واحد 3 ديال الدقائق غير تغلي ليا واحد شويه صافي. وغادي نزيد الفرماج موتزاريلا ولا الفرماج الاحمر اللي بغيتو نتوما، وغادي نزيد لي بات. يعني هاد لي بات هادي دغيا كتوجد بالنسبه للعشاء ولا لوليدات المدرسه ولا المهم اللي حبيتو. صافي كيف ما كتشوفوا معايا انا زدت لي بات هنايا على داك لاصوص وحركت مزيان، والنار باقا شاعله يعني مازال ما طفيتش على النار. ودابا الاضافه الاخيره اللي مهمه بزاف لي بات بالنسبه لي انا هي الموتزاريلا. غادي نزيد الموتزاريلا ولا الفرماج الاحمر، المهم نتوما اللي بغيتو. منين كتزيدوا الفرماج خصكم تطفيو على النار باش الفرماج ما يتحرقش ليكم. صافي دابا غادي نبدا نخلط هكا، نخلط هذا الفرماج مزيان مع لي بات ونتلاقاو في الشكل النهائي. هانتوما شوفوا التجبيده، داكشي علاش كنقول لكم موتزاريلا ديروها في لي بات باش نحصلوا على هاد التجبيده هادي. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال لي بات ديالنا. كيف ما شفتوا سريعه بزاف يعني وجدتها دغيا ما خدات لياش تقريبا واحد 30 دقيقه راه ما خداتهاش. هانتوما كتجي زوينه بزاف ومعلكه، والاهم انها بنينه بزاف. كنتمنى انكم تجربوها. غندوق معكم، شوفوا الفرماج كتجي مفرمجه يعني الناس من العشاق ديال الفرماج بحالي غتعجبهم بزاف. زينتها من الفوق واحد شويه ديال المعدنوس،
غير باش نعطيو شويه ديال المنظر وصافي. كتجي بنينه بزاف. كنتمنى انكم تجربوها. ما تنساونيش باللايك والبارطاج. شكرا على المشاهده، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.